يلا روح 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 عكيفك قسم بي قسم. جيب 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 التيفور جيب شو هاك هاك جهز لي الثانية اياها يلا. هاي مش غلط اربطها يلا. قناص رمي قناص رمي دير بالك دير بالك ارموا القناص مع الحائط. تعال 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 قناص رمي عدل طابوق عدل طابوق عدل طابوق طابوق الجو. ها جهز التيفورت جهز التيفورت. يلا اخوي يلا اخوي يلا يلا اخوي لا تخليه. حط الشريط ابو 300 هذا ابو ليلى. يلا يلا جاهزه؟ على كيفك بالغام قسم بيه قسم. ها ها ما سمعك. روح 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 لا ما بيش ما بيش ما بيش روح العالج اقعد وقف. تعال اطلع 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 هكذا الغام ها هكذا خالد علاوي خالد ها ريس